السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نمشيو للمطبخ الإيطالي باش نوجدو بيتزا المطاعم ومع الأسرار ديالها. على بركة الله غنبداو بالمقادير. عندنا 4 طماطم، حبة بصل، فص ثوم، 4 أوراق من بازيليك، 2 ملاعق من صوص طوماط، عندي إبزار، زعترة، ملح، زيت زيتون والفلفل الحار حسب الذوق. نقطعوا الطماطم ديالنا وغنوضعوها في طنجره وغنوضعوها فوق النار باش طيب. من طيب مزيان حتى تنشف المره الاولى، ومن المره الثانيه غنضيفوا ليها كاس تاع الماء ونخليوها عاود ثاني طيب المره الثانيه. المره الثالثه غادي ثاني نخليوها حتى تنشف ونضيفوا كاس اخر، يعني مجموع 2 كؤوس ديال الماء كطيب وكتنشف هكا باش ما تجيش محمضه وتجي مزيانه. غادي ناخذوا البصله ديالنا والثومه غنقطعوهم وغنوضعوا معاهم شويه الزيت وغنديرهم فوق البوطه يتشحروا. من يتشحر غادي تولي مذهبه، مره نحركو باش ما تكون تحركش لينا وتبقى معسله شويه مزيان. ونضيفوها للطماطم باش تاهي طيب معها شويه، ومن بعد غنضيفوا ليه بازيليك هو الحبق ونخليو شويه يطيب. ومن بعد غادي نطحنوها كلشي، غنطحنوه ونعاودو نرجعوه للكاسرونه باش نضيفو ليه البقيه وهي الصوص المصبر، الطماطم المصبره مع الزعتره. وغادي نخلط هادشي مزيان ونضيف ليه الزيت وغادي نخليه يتقلى مزيان شويه حتى ينسجموا العناصر كاملين. وغنضيف ليه واحد شويه ديال الماء. ضفنا الماء وخلينا حتى ينسجم ويتقلى. ضفنا شويه الحار في الاخير باش يجي منكه مزيان وحار شويه لذيذ. اللي بغى يديروا، اللي ما بغاش يخليوه. ها لاصوص كيفاش وجدته. اللي بغى يديروا بهذه الطريقه يديروا، اللي ما بغاش يوجد لاصوص عادي ياخذوا موجود ويديروه. دابا غادي نمشيو للعجين ديالنا. عندي 750 غرام ديال الدقيق، غنضيف ليه الخميره، اما الخميره الفوريه ولا المعجونه اللي بغيتو. عندي 3 حبات ديال الفرماج، عندي زيت الزيتون، عندي الحليب، وعندي الملح، وعندي الزعتره غادي نحكها بين يديا. في اناء وضعت الدقيق وغادي نوضع معلقه عامره ديال الخميره، وغادي ناخذ معلقه صغيره ديال الملح، والملح كتبقى على حسب الذوق كل واحد. وغناخذ الزعتره ديالي حتى بنص معلقه هكاك، وغادا نحكها بين يديا باش يولي بودر، ما تبقاش هكاك ورق شويه كبار، وكتجي فيه حتى النكهه مزيانه بحال هكا ملي كنحكوه بين يدينا. غادي نخلط هادشي ديالي كامل. كاين اللي كيدير معلقه ديال السكر او معلقه ديال العسل، انا ما كنديروش على حساب الناس اللي مرض، ما كندير السكر. خلطنا النواشف، غادي نديرو داك الفرماج وغادي نبسو هادشي مزيان. لما خلطنا كلشي النواشف غادي نضيفو الفرماج، هذوك 3 حبات، ونص كاس تاع زيت الزيتون، وغادي نبسس هادشي مزيان كامل باش يدخل ليه الزيت والفرماج حتى هو يدخل للدقيق. كلشي يجي الدقيق ديالنا مشرب بهذيك الدهون اللي درنا. نبسبسو الخليط ديالنا على هذا الشكل هذا كيف كنوريكم دابا. منين نكملوا التبسبيس ديالنا غتشوفوا غادي يولي على هذا الشكل هذا. ومن بعد غادي نضيفوا ليه كاس تاع الحليب، وغنضيفوا ليه تقريبا انا عندي هنايا 3 كؤوس ديال الماء اللي هز ليا هاد الخليط ديال الطحين. ولكن كل واحد غادي يشوف على حساب الطحين ديالو. كاين الطحين اللي كيشرب، كاين الطحين اللي ما كيشربش. انا خدا ليا تقريبا 3 الكيسان الا ربع. مني خلطتها عجنتها شويه بحال هكا، كتبقى هكا يعني كتلصق في اليد. ومن بعد غنجمعها غنديرها فوق طاوله العمل، غادي نديها ونجيبها شي 5 دقائق هكاك. ومن بعد غادي نجمعها وغنديرها في واحد البلاستيك الغذائي، وغادي نتركها جانبا نخليها حتى تخمر. الخمره الاولى غنديرها في واحد اناء ديالي وغنغطي عليها، وغادي نخليها حتى تضاعف الحجم ديالها واحد شويه، تقريبا شي 20 دقيقه. ومن بعد غنعاود نديها ونجيبها، يعني نخرج منها الهواء ونعاود نديرها تخمر المره الثانيه
يعني حتى كتضاعف لينا الحجم ديالها. مني كتضاعف كنعاود تاني ندير لها العمليه الثانيه، نخرج لها الهواء بحال هكا غير شويه، ونخليها في نفس الاناء بلا ما كنحيدها المره الثانيه. هذه المره الثالثه اللي كنخليها حتى كتخمر تماما كيف كتبان لكم هنا في الصوره. يعني خليتها تخمر جوج المرات، والمره الاولى يعني غير ارتاحت، يعني مجموع 3 المرات وهي كترتاح. كل ما خليتوها ترتاح كتجي العجينه رطبه وزوينه بزاف ورطبه. عندي جوج حبات ديال الفلفل احمرين وجوج خضرين، غنقطعهم على هذا الشكل وغادي نشحرهم في مقله مع مليحه وبزيره. وعندي البصله حتى هي مشنفه ومشحره مع مليحه وبزيره فوق مع شويه زيت زيتون. عندي 4 انواع ديال الفرomاج، روكفور، موتزاريلا، وجوج انواع اخرين ديال الفرomاج اللي بغيتو نتوما. عندي علبه طونه، عندي الزيتون اسود للتزيين، عندي باذنجان والقرعه الخضراء مقطعاهم شرائح طويله ومدخلاهم للفرن ملحاهم شويه. وعندي الفلفل اللي شحرت حتى هو. دابا غادي نمشيو للعجين اللي طلعت لي خمرات مزيان، غادي نبداو نوجدو فيها. خويتها هنايا من الهواء اللي كانت فيها صافي، غادي نحطها، غادي نبداو نجيبها شويه وغادي نقطعها 6 الكرات ديالي، يعني 6 بيتزات غادي ندير بحشوات مختلفه. مني قطعنا العجينه ديالنا ودرنا 6 الكرات غادي نخليهم تاني يرتاحوا واحد 10 دقائق اخرى. بما وجدت كلشي تاني الطاوات ديالي باش غادي نوجدهم معكم تشوفون كيفاش غندير لهم. غادي ندير السميده من ارتاحت العجينه، غندير السميده في طاوله العمل وغادي نورقها على هذا الشكل هذا بحال كيف كتشوفوا. كتورقوها غير بالاصابع اليدين ديالكم باش تجيكم كيف كتكون كتباع على برا ديال المطاعم، لان الا درتو المدلك بزاف ما غتجيش زوينه الصراحه. انا كنديرها غير المدلك، كندير غير مره ولكن الاكثريه كندير بيديا. كنبقى نبسط في العجين بحال هكا وكنخدمها شويه بين يديا، كندير لها بحال الطريقه هذه باش كيدخل لها حتى الهواء باش كتجي مرطبه مزيان ومنفوخه. نتوما كتشوفوا كيفاش كنخدمها بين يديا بحال هكا كتجي مزيانه. يعني في المطاعم هادشي اللي كيفاش كيخدموها، ولكن حنا يعني كنعاونوا بالمدلك هكا مره. ولكن حتى في الجناب كتحاولوا تخدموا غير بالاصابع ديالكم باش كيجيو فهم الجناب منفوخين كيف في المطاعم كيف كناكلوها على برا. دابا انا هنا كندير غير شويه ولكن اكثريه كنخدم بيديا، يعني بغيت غير نوريكم بالمدلك يعني شويه وصافي، ولكن اكثريه كنخدمها غير بيدي، ما كنديرش ندلك بزاف. كنستعين بالسميد يعني باش كتعطيها القرمشه باش كتجي زوينه حتى هي. الا ما عندكمش السميده تقدروا ديروا دقيق القمح الصلب، يعني هو اللي كتورقوا به، كتديروا في طاوله العمل وكتورقوا العجينه ديالكم بها. الا ما عندكمش السميده صافي كنبقاو على هذا الشكل، ولكن ما كنرقيوهاش بزاف. يعني غادي تشوفوا السمك ديالها كيفاش كيبان لكم. ما كتعجبنيش انا غليظه بزاف، يعني بين وبين هي كتبان لكم السمك ديالها كيفاش كيبان. دابا هي غادي نحطها في الطاوه باش غادي نكمل لي هاد الزين ديالها. غندير فيها الفرماج ولا صوص اللي وجدنا وديك الحشوات الخضر اللي شحرنا حتى هما غادي نديرهم. وغادي نديرو بيتزا بالطون والبصل، غنديروا وحده بالفرماج يعني 4 انواع ديال الفرماج غنديرهم. غندير وحده فيها خضره متنوعه ووحده فيها خضره وحده، كل واحد اشنو كيبغي. دابا غادي ندير لاصوص ديالي، غادي نوصلو حتى الجناب ولكن ماشي حتى الاخر ديال الحواشي ديالو، غادي نخلي واحد شويه. منين نكملها غادي ندير فرماج الموتزاريلا من الفوق، وغادي ندير من الفوق البصله والثوم وحبات ديال الزيتون الاسود، وندخلها الفران على درجه حراره مرتفعه. الفران يكون ديجا سخون مزيان درجه حراره مرتفعه
منين ندخلوها باش تغيط طيب معانا وباش ما تقصحش العجينه تبقى رطبه مزيان. مني كطيب من التحت كنحمروها من الفوق وكنخرجوها. دابا غادي نوجدوا البيتزا الثانيه في نفس الطريقه اللي درنا في الاولى تماما، يعني غتبعوا نفس الطرق اللي درنا. وغادي نتايا نديرو فيها الفرماج الموتزاريلا وفرماج اخر، يعني اي نوع ديال الفرماج كديروا جوج انواع او ثلاثه اللي بغيتو، ولكن الاساس هو الفرماج الموتزاريلا. هذه البيتزا الاولى اللي كنا درنا بالطون والبصله، هي هذه نتوما كتشوفوها على هذا الشكل. جات لذيذه بزاف. كديروا من الفوق منها اللي بغى زيت الزيتون كيكون فيه شويه الحار كديروه من الفوق. كاين اللي كيدير حتى الفرماج من الفوق ملي كتكون طيب كتجي تاني اكثر روعه. هذه بيتزا يعني الثانيه حتى هي كنديروا لها نفس الطريقه، خضره متنوعه فيها باذنجان، قرعه، فيها فلفله خضراء حمراء، شويه البصله، وكندير شويه ديال الموتزاريلا عاوتاني من الفوق. كندخلها الفران كطيب مزيان. ومني كلشي على الفران، خاص الفران يكون سخون مزيان باش تجيكم ناجحه ومزيانه، باش ما تكرمش لكم العجينه كيف قلت في الاول. وهذه البيتزا الثالثه بالفرماج، يعني فيها 4 انواع ديال الفرماج، جات على هذا الشكل حتى هي جات زوينه ولذيذه بزاف صراحه. تمنوا تجربوها صراحه، هذه البيتزا جات بزاف لذيذه، وجات حتى العجينه ديالها رطبه. يعني تبعوا غير المراحل اللي كنقول لكم غادي تعجبكم بزاف. هانتوما كتشوفوا كيفاش جات رطبه، يعني هي كتبان لكم. وكتبقى البيتزا كديروا الحشوات اللي كيعجبكم نتوما، بالشامبينيون، باي حاجه بغيتو، باللي بغيتو نتوما. الاخيره فيها الخضره، فيها الطون، ودرت فيها شويه ديال الفرماج من الفوق. نتوما كيبان لكم كلشي الصراحه جلديد بزاف، وتمنى جربوها. نتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يعجبكم، ونبغيكم تجاوبوني في لي كومونتير كيفاش جاتكم. ومع السلامه في فيديو قادم ان شاء الله.